السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غادي نديرو لي سيري نيميريك على الموقع www.exomaro.com. غنحاولوا اننا نفورسيو على هذا الكل هذا لان تعطلنا باش نحطوه. الوغ اول حاجه نشوفوا لا ديفينيسيون ديال هاد لو سيري نيميريك. سوا او ان ان سويت ريل، عندنا هاد او ان اون سويت ريل، ونابلو فوقاش كنسميوها انها سيري نيميريك دو تيرم جينيرال. دو تيرم جينيرال. الا كانت على هذا الشكل هكا تكتب على الشكل كنسميوها لو سيري نيميريك من ان ايغال 0 الى بلس لانفيني كنسميوها تيرم جينيرال. الوغ نكملو الشرح ديالنا. عندنا اس ان ايغال، هذه هي لي سيري نيميريك دو اوردر ان، يعني محصوره، ما كتبقاش هنا عندنا ان ايغال 0، ما كتبقاش عندنا من حتى لانفيني، كتولي عندنا ال ان. سي بيان باش نفهمو مزيان اش الفرق ما بين دو اوردر ان والتيرم جينيرال. الوغ عندنا ان اس ان ايغال يو 0 بلس يو 1 بلس يو 2 بلس حتى ل او ان. عندنا سويت بلس سويت بلس سويت بلس سويت كتساوي لنا لا سوم ديال كا ايغال 0، وعندنا هكا كتغير على حساب الان حتى نوصلوا لان، كنوصلوا لان وكنحبسوا. هذا هو اللي كيتسمى سوم بارتيال دو اوردر ان. هذه كتسمى سوم بارتيال دو اوردر ان، يعني لا سيري دو اوردر ان، وهذه لا سيري دو تيرم جينيرال. سي بيان. الوغ غنشوف واحد اكزومبل، نشوفوا بعدا. الوغ باش نمونطريو هذه، بوغ مونطري ان هاد او ان بلس لانفيني على ان ايغال 0 او ان اي كونفيرج. الوغ خاصنا نمونطريو، خاصنا ماشي نبداو من هذه، امبوسيبل انك تحسب لي هذه لان صعيبه. بلس لانفيني خاصك تمونطري لي غير ان او ان عندك ان تاع كا ايغال 0 او كا اي كونفيرج. سي بيان. الا مونطريتي لي هادي كونفيرج اون ديريكتومون كتقول للبروف ان هادي كونفيرج. سي بيان. باش نمونطريو لان هو كيعطيك هادي، انت كتمونطريها له دو اوردر ان اللي عندنا هنايا. هادشي علاش فرقناهم باش تفهموا اشنو كاين. الوغ بالنسبه لهذه اما كتكتب على هذا الشكل ولا كتكتب على هذا الشكل هذا، ولا على هذا الشكل هكا كتكتب. عندنا هنايا لا سوم ديال ان، اش كنديرو هنايا باش تعطينا؟ كنديرو سيبيريور. دابا نخدمو هاد ليكزومبل باش نفهمو اشنو قلنا في الديفينيسيون. الوغ سوا لا série numérique de terme général c'est bien يعني بلس لانفيني دو اوردر كتكون ان، باش نكونوا اكزاكتومون فاهمين الشيء بروفيسيونيل. الوغ خاصنا نلقاو القيمه ديال هاد تيرم جينيرال. باش انا نلقاو القيمه ديال التيرم جينيرال اشنو كنديروا؟ الوغ عندنا هذا هو الرمز ديال التيرم جينيرال كيكون بلس لانفيني هنايا. سي بيان. الوغ شحال كتساوي لنا هاد التيرم جينيرال؟ كتساوي لنا هاد اس. سي بيان. هاد اس اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ليميت ديال اس ان. هاد ليميت ديال اس ان اش كيساوي لنا؟ هاد اس ان اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا دو اوردر ان، حيت كتكون هنايا. يعني هنايا غادي نحسبوا ليميت اوردر ان ونشوفوا كيفاش غنلقاوها، وداكشي اللي لقينا كنقولوها انها كتساوي تيرم جينيرال. انا عارفكم انكم خلقتكم شويه بالشرح، ولكن ندير واحد بيتيت اكزومبل باش هاد ليكزومبل باش نفهموه مزيان اشنو باغي. اول حاجه غادي نكتبوا هذا على كتابه دو اوردر ان. سي بيان. يعني انه هذا اش غادي يولي ان الفوق. سي بيان. و ان ايكال 0 على 1 سور 2 دو ان. سي تري بيان. الوغ شحال كتساوي لنا هذه؟ الا عوضنا هنا بالزيرو غتعطينا 1. سي بيان. الا عوضنا بجوج غتعطينا ب 1 غتعطينا 1 على 2 اكسيتيرا. حنا ماشي 1 سور 2 او كاري بلس 1 سور 2 اس 3. سي بيان. يلا هاكا 1 على 2 اس ان. نديرو ان بلس 1 امبوسيبل لان نعطيك هنا حد ان. سي بيان. حنا حدينا هنا اشنو غادي نديرو؟ الوغ غادي نديرو ديك العلاقه ديال الجيومتريك، هي بلس 1 كيو اس 1 بلس كيو اس 2 بلس اكسيتيرا بلس كيو اس ان. اشنو كنديرو لها؟ شحال كتساوي لنا هادي؟ 1 موان كيو ان بلس 1 على 1 موان كيو عاديه. سي تري بيان. الوغ كيو عندنا هنايا هي 1 على 2، 1 على 2 اس ان. يعني الا كانت 1 على 2 اس ان راه كتساوي لنا 1 على 2 ان. سي تري بيان. يعني انا الكتابه راه هي الكتابه، يعني ان كي اللي عندنا هنا في هذا المثال هي 1 على 2. سي بيان. الوغ
في البلوكور ديالنا نحيو هاد البارتي، نطبقوا هاد العلاقه بالنسبه هاد السويت اللي عندنا هنايا، هاد لي سيري اللي عندنا. الوغ هنايا تعطينا 1 موان 1 سور 2، عندنا ان ان بلس 1، وهادي راه قلنا لنا واحد على اي حاجه كتبقى واحد، وعندنا هنا 1 موان 1 سور 2، سي تري بيان. الوغ هنا نوحدوا المقام، اشنو تعطينا 2 دو ان بلس 1، هنايا 2 دو ان بلس 1 موان 1 على عندنا هنايا 2، يعني 1 موان هنا نعملو ب 2 هنايا تعطينا 2 موان 1، سي تري بيان. الوغ ايكال، الوغ الى شفنا هذا عندنا ا على بي مقسوم على سي دي، اشنو كتعطينا؟ كتعطينا ا على بي فوا سي فوا المقلوب ديال هذا هو دي اس، سي تري بيان. الوغ شحال كتساوي؟ يعني ان هاد العلاقه نطبقوها هنايا ونشوفو شحال غتعطينا. يعني التويشيه غادي نديرو هنا تعطينا ايكال دي دو ان بلس 1 موان 1 على دي دو ان بلس 1 فوا المقلوب ديال هذا هو 2 على 1، سي تري بيان. هادي كي كتكتب كتبوها هنايا دي دو ان بلس 1 ايكال دي دو ان فوا 2، متفقين معايا؟ يعني غنحولو هادي دي دو ان فوا 2، علاش؟ باش نختزلو لي دو. شحال غتبقى لنا؟ غتبقى لنا اكسيتيرا هاد الكتابه هادي بلس 1 موان 1 على دي دو ان، سي تري بيان. الوغ نمحيو هاد البارتي ونشوفو شحال غتعطينا. الوغ الى شفنا هادي شحال غتعطينا؟ دي دو ان بلس 1 نشرناها تعطيك دي دو ان موان 1 سور دي دو ان. هنا قلنا ان هادي كتساوي بلس 1 كتساوي فوا 2، غنختزلو بهذا، شحال تبقى لنا 2 موان 1 سور 2 ان. الوغ هاد 1 سور 2 ان هي كتساوي لنا 1 سور ان، كلشي قلناها لان اي حاجه اس 1 كتبقى هي هذيك. عندنا واحد العلاقه اللي كتقول لك نكتبوها فين؟ نكتبوها هنا، كتبان لكم؟ بس نشوف والله ما كتبانش، يعني نكتبوها هنايا. عندنا واحد العلاقه كتقول لك ان الا كانت عندنا واحد الكيو، القيمه المطلقه ديال كيو دو يعني ان الليميت ديال كيو اس ان بلس لانفيني اس ان ايكال 0، متفقين معايا؟ لان هذه الكتابه ديال هذه راه هي هذه فالو ابسولي محصوره ما بين موازنه، سي بيان. الوغ نفس هادشي لان عندنا واحد على جوج انفيغ زيرو لانها محصوره ما بين الواحد وموان زان، يعني ان الليميت ديال هذه ديال اس ان اللي حسبنا شحال تساوي لنا؟ عندنا جوج موان 1 سور، عندنا 1 سور 2 اس ان، هذه قلنا انها زيرو، برهنا عليها بهاد العلاقه هذه، يعني كتبقى ك 2، سي تري بيان. يعني لقينا الليميت كتساوي 2. الوغ الوغ دابا نمحيو هاد البارتي هادشي درنا، سي بيان. الوغ اشنو غنلقاو؟ الوغ فإن نديرو هكا، الوغ فإن 1 سور 2 هاد لي سيري اللي عندنا ان converge et on a A son plus l'infini n égale 0 1 sur 2 n égale 2. C'est très bien. Alors احنا جبنا القيمه ديال 2. الوغ نتلاقاو في الكور اخر ان شاء الله في لا سيري نيميريك، غنشوف بارتي بارتي باش نضبطوه مزيان هاد السيري نيميريك. غنحاول انني نجرب هاد الكور هذا لان تعطلنا بزاف فيه. غير عاونونا بلي جيم وباللايك ونشروه مع صحابكم باش اننا نعرفوا ان هاد لي سيري هذا كاين في هاد الدوره هاد السيمستر الاولى، لان قالوا لي انا في فيسبوك انه حتى السيمستر الجوجه. نتلاقاو ونتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم.